اهلا بيكم يا جماعه، احمد كمان معاكم من كي ريفيو. السنه دي الناس اللي متابعاني عارفه ان انا مش مبسوط قوي من 2018. بالنسبه لي هي سنه نزلت فيها موبايلات حلوه كتيره جدا، خصوصا في الفئه المتوسطه بصراحه، ولكن في فئه الهاي اند ما شفناش ابداع كتير وما شفناش حاجات كتيره مختلفه عن اللي كنا بنشوفها قبل كده. موبايلات زي سامسونج جالاكسي نوت 9، جوجل بيكسل 3 اكس ال، الايفون 10 اس وال10 اس ماكس، بالنسبه لي كلها موبايلات ممتازه جدا، وانا شخصيا عجباني قوي و100% هي في ترشيحاتي، ولكن مش شايف تطوير او نقله كبيره قوي عن الاجيال اللي قبل كده من نفس السلسله او من سلسلات تانية. فانا شخصيا كنت مستني حاجه فيها تغيير ثوري اكتر من كده شويه. اوبو فايند اكس من الموبايلات اللي بسطتني السنه دي من ناحيه الابداع، وان فيها حاجه مختلفه عن باقي المنافسين بتوعها، ولكنه في حاجات ناقصه مقارنه بالمنافسين، زي مثلا ان هو مش مضاد للميه. فانا عايز موبايل السنه دي يجمع لي ما بين الابداع وما بين ان هو يكون موبايل منافس كويس. وبما ان معظم الموبايلات الفلاج شيب السنه دي خلاص نزلت بالفعل، والموبايل اللي متبقي هو الميت 20 والميت 20 برو، فانا كل املي عليهم اليومين دول بصراحه. اتمنى فعلا ان انا اشوف تغيير او تحديث كبير قوي فيهم. اولا هواوي عودتنا ان هي كل مره بتغير التصميم بتاعها. الميت 20 مش قريب من الميت 10، مش قريب من الميت 9، مش قريب من الميت 8، وحتى سلسله البي نفس الحكايه. فالصور اللي اتسربت بتاكد على نفس النهج دوت، وبتاكد ان هو مش هيكون موبايل مقرر من ناحيه التصميم، على عكس معظم الشركات اللي هي بمجرد ما بيعجب الناس تصميم بتمسك فيه مده طويله قوي. فاحساس بس ان انت هتكون ماسك حاجه مختلفه شويه عن الجيل اللي قبل كده، دي حاجه شكلها ظريف في رايي. ولكن التصميم بصراحه مش هاممني قوي هو والاداء، لان انا عارف ان اي موبايل في السعر دوت هيديني برده اداء ممتاز قوي. فانا مقدر جدا مجهودات هواوي في الكيرن 980، ولكن مش هو دوت الحاجه اللي هتبهرني، لان فعلا المنافسه اصلا بقت صعبه في موضوع الاداء دوت، والناس العاديه ما بقتش تحس بفرق. فانا اللي يهمني حاجات ثانيه، منها مثلا الكاميرا. هو بي 20 برو لحد دلوقتي هو متصدر دي اكس او مارك باسم احسن كاميرا في العالم، ورغم ان انا مش بعترف قوي بالارقام بتاعه دي اكس او مارك، ولكني بعترف بالكلام المكتوب بتاعهم. وفعلا تقييم البي 20 برو موبايل ممتاز جدا من ناحيه الكاميرا. فالميت 20 والميت 20 برو 100% هيعلوا عليه او هيعملوا حاجه احسن منه كمان. بالتالي دوت سبب رئيسي مخليني متحمس للموبايل، لان انا متوقع ان انا هشوف منه احسن كاميرا موجوده في السوق دلوقتي. الديزاين نفسه بتاع ثلاث كاميرات اختلف عن البي 20 برو، ما بقاش موجود على جنب، هم خلوه في النص مع الفلاش، عامل شكل مربع كده، ومدي شكل ظريف في الموبايل في رايي، لانه شكل سيمتريكال اكتر. الصور اللي اتسربت مدياني احساس كانها كاميرا واحده كبيره ورا، مش اربع كاميرات او مش ثلاث كاميرات ومعاهم فلاش. فهو في اعاده في التصميم بالنسبه للكاميرات عجباني. الحاجه اللي اهم من كده كمان في الكاميرات في رايي هو ان في تسريب بيقول ان هواوي هتستغنى عن الكاميرا المونوكروم. المونوكروم هي كاميرا اشتهرت بيها هواوي من اول موبايل بدول كاميرا عملته تقريبا. هي كاميرا ابيض واسود، وظيفتها الوحيده هي انها تحدد الحاجات اللي فيها اضاءه عاليه والحاجات اللي فيها اضاءه قليله، بحيث ان هي تظبط الشيدز بتاعه الصوره والهايلايتس، وتطلع لك صوره التفاصيل فيها كويسه جدا، والتدرج بتاع الالوان بتاعها ممتاز، لان دوت مش افكت ابيض واسود بترميه على الصوره، لا ده هي الكاميرا نفسها اصلا ابيض واسود. ولكن دوت بيحسن الصوره بس، وما بيديش ميزه بالنسبه للمستهلك العادي، او المستهلك العادي ما بيحسش ان في حاجه فرقت. في اخر التسريبات بتقول ان هواوي ميت 20 والميت 20 برو هيشيلوا الكاميرا ديت وهيحطوا كاميرا وايد انجل. الكاميرا الوايد انجل او كاميرا صاحبه الزاويه الواسعه، من اسمها باين ان هي بتاخد حاجات كتيره في الصوره، زي الكاميرات اللي كانت بتعملها ال جي. بالتالي كده احنا بقى عندنا ثلاث كاميرات في الموبايل: الكاميرا الاساسيه بتاعته اللي هي بتطلع احسن جوده، الكاميرا الثانيه واللي هي التيلي فوتو اللي بتعمل زوم كبير ومعظم الشركات بقى عندها الكاميرا ديت، والكاميرا الثالثه واللي هي الوايد انجل، واللي بالنسبه لي انا شخصيا واحده من اكتر انواع الكاميرات الثانيه اللي انا بحبها، بفضلها عن التيلي فوتو وبفضلها عن المونوكروم في رايي. فهواوي مش بس هتعلي على الحاجات اللي عملتها قبل كده في البي 20 برو، لا ده هي كمان هتحسن من نفسها وتحط ميزه جديده بالنسبه للمستهلك. بطاريه الموبايل برده من الحاجات اللي انا متاكد ان هي هتكون حلوه فيه، لان دوت اللي احنا اتعودنا عليه من سلسله الميت، او من هواوي عموما عاده بيكون عندها احسن بطاريه في اي موبايل فلاج شيب. ولكن الموضوع ده مش فارق معايا تماما المره دي بسبب حاجه ثانيه، هو ان ظهر تسريب ان هواوي هتستعمل شاحن 40 واط. المفروض ان الشاحن دوت هيكون قادر ان هو يشحن الموبايل بالكامل في حوالي 20 دقيقه تقريبا، ودوت لو حصل هيكون نقله جامده جدا في موضوع الشحن السريع. اوبو عملت برضو شاحن سريع جدا في السوبر فوك بتاعها، ولكنه نازل في نسخه اللامبورجيني او نسخه عاليه جدا مش كل الناس هتقدر تشتريها. فلو الشاحن السريع دوت نزل في الموبايل العادي بتاع هواوي اللي هو الميت 20 او الميت 20 برو، هتكون نقله عموما في الفلاج شيبس من ناحيه الشحن السريع. انا بالنسبه لي شخصيا شايف ان الموضوع ده مهم جدا، لان البطاريات في اخر كذا سنه انا مش شايف تطور مهول فيها من ناحيه طريقه الشحن بتاعتها. الفروقات ما بين الميت 20 والميت 20 برو اللي احنا متوقعينها السنه دي هي فروقات مش كبيره قوي. الصور اللي اتسربت بتقول ان الميت 20 هيجي بوتر دروب نوتش، واللي هي نوتش صغيره قوي ما فيهاش حاجه غير الكاميرا. بالتالي احنا متاكدين ان هو ما فيهوش فيس اي دي من ناحيه الهاردوير، لو هيعملوها هيكون سوفت وير بس، وانا ما انصحهمش ان هم يعملوا حاجه زي كده في موبايل فلاج شيب. فانا افضل بصراحه ان هم يكتفوا بس بالفينجر برينت سنسور او مستشعر البصمه اللي موجود في الظهر تحت الكاميرا. لكن الميت 20 برو هيكون مختلف شويه في الموضوع دوت، هو هيجي بنوتش عاديه زي الموجوده في الايفون 10 مثلا،
مثلا، وهيكون في فيس اي دي برضه، والصور اللي اتسربت بتقول ان هو ما فيهوش فينجر برينت سنسور لا قدام ولا من ورا. ودي حاجه شركات كتيره جدا بدات تعملها زي اوبو في الاوبو فايند اكس، وابل في الايفون 10 وال10 اس وال10 اس ماكس. فهي حاجه بدات تتكرر ومش هستغرب قوي لو حصلت. ومع ذلك انا كل مره رغم ان انا مش بستغرب ولكني ما بكونش مبسوط بصراحه. ظهر تسريب من يومين ثلاثه بيقول ان هواوي مش هتعمل كده، هي هتحط فينجر برينت سنسور ولكنه مدمج في الشاشه نفسها. لو الموضوع ده حصل هيكون تقريبا اول موبايل في مصر ومن اوائل الموبايلات في العالم اللي فيه الموضوع دوت. فكره ان مفيش مكان معين للبصمه، وان انت بمجرد ما بتحط صباعك على الشاشه بتفتح ليك انت بس وبتتعرف على بصمه صباعك من الشاشه نفسها. ده بالنسبه لي حاجه منتظره جدا من ايام ما كنا بنسمع ان سامسونج هتعملها في النوت 7. فتقريبا دي اهم التسريبات اللي احنا نعرفها عن الميت 20 والميت 20 برو. في معلومات تانية نعرفها من ناحيه التفاصيل بتاعه السبيكس او المواصفات، ولكن احنا فعلا عندنا موبايلات كتيره جدا المواصفات بتاعتها كويسه. وانا عارف ان اي موبايل فلاج شيب هينزل من هواوي السنه دي برضه هيكون المواصفات مش اقل من المنافسين بتوعه. 2018 في رايي هي سنه كان فيها تطوير كويس جدا من ناحيه المواصفات، ولكننا كنا محتاجين نشوف ابداع وحاجات مميزات كتيره اكتر في الاجهزه. فعلشان كده انا مستني الميت 20 والميت 20 برو على امل ان يكون الموبايلين دول فيهم التسريبات اللي احنا سمعنا عنها، واللي هي فعلا حاجات مختلفه عن باقي المنافسين. الموبايلين هيتم الاعلان عنهم يوم 16 اكتوبر، ولو انت حابب تعرف رايي فيهم اول لما ينزلوا تابعني على الفيسبوك واعمل لايك لصفحتي هناك، علشان طبعا هنزل رايي هناك اول باول. ما تنساش برضو تعمل جوين للجروب بتاعي هناك لو انت عندك اي استفسار، وتابعني على الانستجرام لو انت حابب تعرف الكواليس اول باول. اهم من ده كله تعمل سبسكرايب لقناه اليوتيوب بتاعتي علشان تشوف كل الفيديوهات اللي انا هنزلها بعد كده. وكان معتاد كان معاكم احمد كمال من اي كي ريفيو، استنوني في الفيديو الجاي.